واو، هذه ديال الصابون خطيره، ما يمكنش، واعره. ولكن اللي عندها شي وليدات اختي راه غيخسروها لها مع على شكل شنو هو داك عصفور، ما المهم مشات ليا سميتو، كتكوت كتكوت. صافي عرفت اختي وصلات هي الصنيديله كتسبق لها في الباب. عرفتوا اللي كيعجبني؟ ما كيدخلوش بصبابطهم للدار، واخا ما عرفتش شنو يكون هاد الثقافة عندهم فنه. شوفوا الدار كي لقات عدوستها. ها انتم اختي كديرها المعطر للصنداله باش ملي تخرج تلقى الصنيديله ولا الصبيبات فيها ريحه زوينه. نشوفوا انا شنو غتحط ليها. اول حاجة غسلات ال dessert، حتى هاد الشبيكه كتدفع منها، كترقدي الحاجة مثلا النعناع اولا مثلا كترقدي الدجاج، الخضره، اي حاجه، ومنها كتصفيها. شوفوا لي الروز فين كاين، شوفوا شوفوا شوفوا. علاش قلت لكم انا فيديوهاتهم والله حتى كنحمق عليهم. انا كنظن بزاف البنات بحالي او حتى الرجال، علاش لا، كيعجبهم هذا النوع من الفيديوهات. عرفتوا راه عندهم شي حوايج راه ما كيدخلوش لكم العقل. شوفوا هنا الغدا ولا العشاء كيفاش غتوجدوا.